السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخباركم يا شباب، عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. هوريكم النهارده طريقة تركيب فلتر مكيف لبي ام دبليو الفئة التالتة، الاف 30 من موديل 2012 لحد 2018. وهوريكم دلوقتي الخطوات كلها ان شاء الله مع بعض خطوة خطوة. اول حاجة هحتاج الفلتر نفسه، هحط لكم الرقم بتاعه في الديسكريبشن. تمام، هحط لكم رقم الفلتر نفسه في الديسكريبشن عشان اللي حابب يطلبه اونلاين. هحتاج مفتاح 10 مللي. تمام، اللي هحتاج افكه زي ما انتم شايفين كده. ادي اول مسمار، تمام، وادي تاني مسمار، ده تاني مسمار. هما المسمارين دول اللي هفكهم، وبعد كده هنشيل الكفر دوت. اول حاجه اشيل افك ده، دي الكليبسات بتاعتي. لو انا عايز اشيل الكفر كله بره، هفك بس هنا البلاجه ديت بتاعه الباور سورس ده، وهفك هنا برضو الجزء اللي هو بتاع الاضاءه بتاعه الارجون. تمام، هو بيتسحب على طول، يعني مفيهاش حاجه بتضغط عليه. وهنا برضو كذلك كده اتفك خلاص. تمام، اقدر اطلع الجزء ده كله بره. هحتاج مفك تي 15. تمام، تبقى هو ده اللي هيقدر يفك المسمارين دول. بعد كده المسمار التاني بعد ما فكيت المسمارين كده، اقدر دلوقتي بسهوله، في جزء هنا هو بلاستيك زي ما انتم شايفين كده، في الجزء دوت هشده لبره عشان انزل الجزء بتاع الفلتر. تمام، وهينزل معايا بالشكل ده. تمام، وادي الفلتر نازل بالشكل ده. ده الفلتر القديم شكله بالمنظر ده. تمام، هنوريكم الفلتر الجديد دلوقتي. شكله بالمنظر ده. ده الفرق بين الفلترين، ده الفلتر القديم وده الفلتر الجديد. طبعا ده متهالك وخلاص، يعني التراب قفله، وده الفلتر الجديد. تمام، في زي ما انتم شايفين هنا في سهم اتجاه الفلو، يعني ده سهم لاتجاه الهواء. تمام، الهواء بيدخل من هنا وبيمر من الناحيه دي في التركيب. هوريكم دلوقتي ازاي. الجزء اللي فيه السهم ده هو اللي لتحت. تمام، واتجاه الهواء، اتجاه السهم بتاع الهواء هو اللي داخل على التلاجة يعني. تمام، يعني السحب من اتجاه اللي هو ظهر السهم ورايح على الاتجاه بتاع التلاجة. تمام، فده هيركب بالشكل ده. اوريكم دلوقتي. يعني هنا مبدئيا، لو واضح معاكم، مش عارف واضح في الكاميرا ولا لا، السهم هيبقى اتجاهه رايح على جوه. طيب انت تقدر برضو، من الافضل ان انت تنظف المكان جوه كويس. تمام، قبل ما تركب الفلتر يكون افضل. ولو تقدر باي ماكينه تسحب الهواء تنظف المكان قبل ما تركب الفلتر نفسه. يعني زي ما انتم شايفين هيبقى مليان اتربه. تمام، لو في فاكيوم عندك تقدر تسحب بيه المكان الفلتر هيبقى افضل بكتير.
ده الشكل من الداخل. فالافضل لو انت عندك ماكينه فاكيوم تقدر تسحب بيها، هيبقى افضل قبل ما تركب الفلتر الجديد. تمام. بعد كده هنبدا نركب الفلتر. تمام. زي ما انتم شايفين السهم الكلام كله اتجاهه لتحت، السهم اتجاهه كده رايح على التلاجة، الهواء بيتسحب من هنا ويروح كده على التلاجة. تمام. هبدأ بعد كده ارجع الجزء ده مكانه تاني. بس زي ما انتم سمعتوا كده كبس، وهبدأ ارجع تاني المسمارين بتوعي. هنرجع تاني نوصل الحاجة اللي احنا خلعناها. تمام. أول حاجة الإنارة، تاني حاجة بلاج هنا بتاع الباور. طبعا زي ما انتم شايفين انا قلت لكم اسحبوا، لأن كان في اللسان دوت هو بيدخل زق، واللسان دوت في الجنب. تمام. والمسمارين بس اللي بيركبوا هنا. تمام. عشان كده الجزء الداخلي هيركب يتعلق بس على الهوكات دي، والجزء الخارجي مسمارين، واحد هنا واحد هنا. تمام. ان شاء الله يكون واضح الفيديو. زي ما انتم شايفين ده بيتعلق مكانه هنا اهو، ان شاء الله يكون واضح كده. الباور راكب. تمام. لما باجي بركب ده الجزئين اللي احنا كنا بنشدهم، ده الكليبس ده بيدخل هنا، والكليبس ده بيدخل هنا، والكليبس التالت اهو بيدخل هنا. تمام. بعد كده بتربط المسامير. خلاص دلوقتي نجرب نركب. شغل. بسم الله. طبعا الهواء هيختلف معاك كمية الهواء. الفلتر القديم كان بيبقى مكتوم من الأتربة. تمام. فكمية الهواء تختلف معاك بشكل كبير جدا، كفاءة التكييف هتختلف معاك بشكل كبير من ناحية قوة دفع الهواء اللي رايح على الجزء الداخلي يعني للمكيف. تمام. وان شاء الله تكونوا استفدتوا بالفيديو، ولو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب للقناة. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.